عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. هلا هلا بيك. اليوم 26 نيسان، يوم السبت. ايش قد هالشبش؟ الشبش صار 38 على مراجعة اهله. 38. على مراجعة اهله. 3 ملايين و800. ما شاء الله. انا بعته. ويبقى اهله. يبقى اهله. عندي هاي صارت 18. 18 مليون 800. مليون و800 صارت، انا عجت لحم. مليون و800، وهلا ما يفعل بيهم، يريدون مليونين، وانا عجي هاي ما نسامح. ما نسامح. الكرفان مليون و150. مليون و150. مليون و150، اربع اكرار عندي. خروف مليون و400. مليون و400. هذا انا ما نسامح، بس خلاص لان 275 275. ساق. ايه. ساق. صار 275 275. ايش قد كلام البيع؟ 300. 300. ايه. والجدي؟ خرفها صار ب 17 وربع. 17 وربع. والعنز هاي مليون و100، والعنز هاي مليون 300. مليون مليون و300. 300 ليش اياها؟ مليون و300، مليون 300. نعم. ايه، والفطيمه هاي 700. 700. والجمك ذي 7.5، 7.5 صارت. هذا جد الزغير. الجدي هذا اصخله، هاي ما صارت ولا ورقة. ولا ليرة. ولا ليرة ما صارت. ايه، والعجلة ذي صارت 23 هي وخروفها. مليونين 23 و300. هي وخروفها. ومليون و400 لحالها، مليون وربع، وهذا خروفه صار 8 وربع. 8 ها وربع. صار 800، ها صار 800 هذا. ها 800، واهلا وسهلا بكم كل المشاهدين. الله يا يعطيك هلا. العافية. أبو جراح، الله هلا يجزاك أبوي. الخير. سلامات. الله يحفظك. يا هلا. كمل جولتنا يا شباب عند الدلال ابو حاتم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ اخبارك؟ نورنا عن هالاسعار، شلون الوضع؟ والله الغنم هذه راح 16 ونص، 16. 16 ونص، 16 ونص. ها. هذا 15 راح قدام. هذا مليون ونص. هذا صار 12 ونص عم يوسف. هذا 12 ونص. 12 ونص، مليون و250. مليون و250. مليون و500. مليون و500. مليون و550 صار. ها. يوسف. ها. مليون و550. مليون و550. نعم. صار ايش قد كلام البيع؟ لا، مليون و600 نشاوره هلو. مليون و600 تشاوره هلو. شوف هالدواب المقصوصات. صار مليون ونص. هذا مليون ونص. الدواب هاي صارت 22، لحم فاخر على الاخر. لحم فاخر على الاخر، 22، مليونين و200 الف. هذن هن يا شباب، ما شاء الله، هذن اكثر شيء لحم بالسوق يعني. نعم، هذول واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، هذه مو مننا. نعم، شوفوني يا شباب. هاي انباعت مليون و100. مليون و100. قيمة هاي. مليون ومية يا شباب، هذا بلاء تاجر. من هذا من المركز. السلام عليكم ابو كمال. هلا والله، تحياتي. شلونك؟ والله الحمد لله. اخبارك؟ هذا ب 18 18 وعزافة اثنين. 18 18 وعذافه اثنين. 18 وعزافة اثنين. 13 خروف. عندنا 15 13 خروف. ما شاء الله. وعزافة اثنين. ايش قد كلام البيع؟ ها علىهن على 18 18. مليون و800، مليون و800. هذا هن يا شباب. هاي بها بعجب معناها ب 500. 500 الف. بها بعجب، وهاي عجل لحم صارت مليون ونص. مليون ونص. ما بعناها. الله يعطيك العافية، اشكرك على هذا التعاون. السلام عليكم، شلونك؟ اخبارك؟ شنو هالاسعار مثل القراجيل هاي؟ هاي 12 وربع. 12 وربع، هاي فطايم السنة بس مقصوصة. إيه، مقصص. إيه، صار 12 وربع، هذا صار 11. 12 جايكم، 12 وربع. كلام البيع ايش قد؟ اخوي. كلام البيع. والله البيع على 13 على حسب، ما ربع ما 13. ما في اللي بيع صعب. 12 وربع ما. وهذا النه؟ بس أغلب هذا نشكوره. بيش؟ يعني بهالسبعة ونص، بهالثمانية. 7.5، 8. الجدي هذا؟ الجدي هذا بدك تقول 7. 7. القيداني راح 36. 36. يعني 500، 600. هلا بيك. إيه. هلا بالحجي. هذا المليون، مليون. هذيك. مليون. مليون هاي. 2,125,000. 2,125,000. الله يعطيك العافية، اشكرك. هذا هي نبي العنز، هاي الوالدة شنو سعر؟ والله هاي تدفع فيها 14. 1,400,000 وهي وجدة يعني. واحد شكل عندك هذا 1,200,000. هاي. 2,200,000. 2,200,000 هاي العجل. ايوه، قرقوره. هاي قرقوره، وهذا النه؟ والله ما اعرف، الرجال اشترى. السلام عليكم. اشترى هاي، اشتراها من عند 14، اشترى ب 15. عاد بيش اشترى بعد؟ الله يعطيك العافية. 17. 17. والاخرى؟ هذا 17. 18. 18. الله يعطيكم العافية. من وين جاي انت؟ يلا حيا اهل الرقة. نعم، هلا بيكم. السلام عليكم، شلونك؟ اخبارك؟ شلونك؟ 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 الله يحفظك. صاير برنس صحافة والله يا اخي، السوق. ايمن الخيري. السوق ممتاز، تعالوا. اشتريت بعد قش. مليون، شيل. شيل. كبير صغير. نعم، الله يعطيك العافية. الله يسلمك. السلام عليكم، شلونك؟ اخبارك؟ شلون الاسعار؟ والله جاء 29. 29. دغني. نعم. هاي 8 ونص بطينه. 8.5. قال تيوس. 16 تيوس. 1,600,000. 16. العجل كبير حبيبي. 800,000. وهذا النه؟ 16. قلت لي 16. الجدايا صغار هذا؟ هاي سخالات 400. 400. هاي 18. هاي 18. هاي 18. نعم. تيس 14. 14. سرفات 13. 13. قوم اليوم. الجداء خالاتها صغار هذا الجدي؟ والله هم امهاتنا. ايش قد؟ ما صار والله، يريد 15 15. الله يعطيك العافية. حياك الله، حياك الله. السلام عليكم. من قال حيا، شلون خال؟ اخبارك؟ الله يسلمك. من وين جيتوا؟ يلا حيا هنا بالرقه. شلون نقاد السوق عندكم؟ الحمد لله، والله ماشي الحال. شفت السوق الحداديه زين؟ الحمد طيب، ما شاء الله. ما شاء الله، كاسعار؟ كاسعار ماشي حالها، زينة. نعم. مقبولة، سوق ما شاء الله عليك. يلا ان شاء الله تروحون ترجعون بخير وسلامه. ما تفضلون معنا على البيت بالله عليكم. يا رب، على راسي. الله يعطيك العافية، هلا بيك. يا هلا، نورتوا. الله يسلمك. كمل يا شباب هنا جولاتنا. السلام عليكم، شلونك؟ اخبارك؟ ايش قد هذا؟ 1,300,000. 1,300,000. نعم. هذا 2,000,000. هذا 2,000,000 وهذا 2,000,000 1,300,000. انباع عن هذا النار 1,300,000. نعم. 13 ساعة. نعم. والدواب هذا 800 800. دواب. 900 900. هذا الفطايم 900 900. وهذا النه؟ هاي سمرة ب 13، هاي سمرة ب 15 و50. نعم. هاي 15 و50. دور الساعة. نور نور. السلام عليكم. هلا، حياك خليل. شلونك؟ اخبارك؟ هلا بيك. الله يحفظك. الله يسلمك. الله يعطيكم العافية. هلا بيك. هاي عجل رباعي. جدي 350. السنة 350. ساق؟ هذا ب 900 دولار. نعم. كم مرة؟ 10 فطايم. 900 دولار. هذا ب 13. نورنا عن هنا هذا. الله يعطيك العافية. هلا بيك يوسف. الله يجزاك الخير. من قال حي. حياك الله.